ودلوقتي يا حبايبي هنبدأ نعمل الفراخ بتاعتنا، هنشويها بطريقة جميلة بتتبيلة رائعة. يعني 3/4 الحاجة موجودة في كل بيت. عندنا الفراخ اهي، حسب الكمية اللي انت حباها، فرخة فرختين اكتر زي ما انت عايزة. المهم انا هقولك على المكونات وانت تكتريها وتقلليها براحتك. عندي الفرختين اهمت، غسلاهم ومقطعاهم نصاص. وعندي هنا معلقه صويا صوص من اللايت، مش الدارك، على اساس ان هي ما تمررش الاكل. وعندي معلقتين زيت زيتون، وعندي معلقتين خل ابيض، وعندي ليمون، ممكن برضو بتكتري وتقللي حسب ما انت حابه. عندي 3 ليمونات، وعندي بصلايه وكام فص ثوم، وعندي طماطمايه، وعندي قرن فلفل، ممكن يكون اخضر ممكن ملون، مش هتفرق يعني، المهم فلفل. ومعلقتين من معجون الطماطم اهم، انا مفرزاها اهي. وعندي بقدونس برضو، ممكن يكون فريش ممكن يكون متفرز، مش هتفرق يعني، برضو ريحته بتبقى جميلة وبتبقى حلوة قوي قوي في الخلطة. وعندي المفروض بتبقى علبة زبادي، انا حقيقي ما عنديش زبادي، فانا استبدلت بلبن، اللبن العادي. ودلوقتي هنبدأ مع بعض نعمل الخلطة، مش هتاخد دقايق، وهنحطها على الفراخ وهتاكلي اطعم واحلى فراخ. يلا بينا نبدأ نحط في الماشين بتاعتنا. هنحط البصل والثوم يا حبايبي، حطينا البصل والثوم، ودلوقتي نحط الطماطم. ودلوقتي يا حبايبي حطيت الطماطم، ودلوقتي هحط الفلفل اهو كده. وبعد كده الصلصة، معلقتين الصلصة، معجون الطماطم اهو. وبعد كده عندي معلقتين البقدونس الاخضر اهمت. واهو يا حبايبي الليمون قشرته اهو وقطعته بالطريقه دي. وبعد كده بقى عندي زيت الزيتون، هحطه معلقتين اهو كده. وبعد كده يا حبايبي عندي خل، هحط برضو حوالي معلقتين خل. والصويا صوص اهو هحطه كده. والزبادي او اللبن هحطه اهو حوالي، يعني علبة الزبادي انا ما عنديش زبادي فحطيتها بدلها لبن. وهنحط بعد كده البهارات. دلوقتي بقى يا حبايبي عندي البهارات دي طبعا بتدي نكهة جميلة جدا جدا للفراخ. انا عاملة بالمعلقة الصغيرة، انتي حسب كمية الفراخ اللي عندك، ان كانت كتيرة هتكتري، ان كانت اقل من فرختين هتقللي المقدار. بس انا اقولك الحاجات المكونات اللي موجودة دي. عندي معلقة ماجي، معلقة صغيرة كركم، فلفل اسمر، كاري، بابريكا، جينجر، حبهان مطحون، توم باودر، وبصل باودر، وقرفة. الخلطة الجميلة دي اهي هنحطها على الخلطة بتاعتنا اللي في الماشين اهو. البهارات دي كلها هنحطها كده، ومعلقة ملح كمان. ودلوقتي الخلطة كلها اهي، البهارات كلها هنفضيها اهي كده، وهنشغل عليها الماشين.